السلام عليكم الخوت، نهار جديد، vlog جديد. غادي نوريكم الخوت اليوم وغنصيفط لكم فيديو ان شاء الله وغنلوحو في يوتيوب، فيديو قصير فيه شي 4 دقائق. غنوريكم ان شاء الله كيفاش تدوي باي لغه، كيفاش تعلموا باي لغة وغير من التليفون لمدة شهر واحد. غتسناو الخوت معايا الفيديو من الاول حتى الاخر. بالليل غادي نلوحو لكم. دابا يلاه شي 5:30 ديال العشية، هنا عندهم النهار طويل الخوت. يلا الاذان عندهم هنا كيأذن حتى 8 ديال العشية. يلا غنمشيو نتقداو التقضيه ديالنا وغادي نمشيو نقادو الفطور ديالنا. خليكم معايا الفيديو حتى الاخر. السلام عليكم الخوت، كي دايرين؟ هانيين بخير. اليوم vlog جديد، اليوم نهار جديد. غنقول لكم الخوت كيفاش اي واحد بغى يتعلم شي la langue وحده اخرى، شي لغة وحده اخرى، كيفاش يهضر بشي لغة اخرى فقط مده شهر. مده شهر، مده 30 يوم الخوت تقدر تهضر اي لغة وحده اخرى، ومن الدار ومن الهاتف، من التليفون ديالك اللي شاد في يدك. تقدر اختي ولا خويا تعلم اي لغة، تعلم اي لغة وحده اخرى تفيد بها الحياة ديالك. خاص يكون عندك، واخا ما تكونش مكملش الدراسة ديالك، واخا يكون ما عندكش واحد ال niveau طالع، بلا ما تمشي للمدرسة ديال privé باش تعلم لغة ولا حتى شي حاجة. كيف درت انايا الخوت، راه والديا عارفين وغادي يشوفوا هاد الفيديو، خوتي تا هما عارفين وكلشي، وانا كنهضر بالاسبانيه الحمد لله. ومشيت للقنصليه عندهم باش ناخذ الفيزا، ودرت معاهم conversation فيها ربع ساعة وتعلمتها غير من التليفون، ما مشيت لا مدرسه لا والو، غير من الهاتف ديالي لمدة شهر. ما كنت كنعرف الاسبانية غير hola gracias صافي، هادشي اللي كنت كنعرف، غير السلام وشكرا بالاسبانيه، هادشي اللي كنت كنعرف. خوت اسهل طريقه هي شناهي؟ كندوي مع الناس اللي مهتمين، اللي باغيين يديروا شي حاجة، اللي باغيين يستافدوا شي حاجة في حياتهم، بغاو يزيدوا خطوة لقدام. الخوت بنادم ما يبقاش ناعس وما يبقاش شاد التليفون طالع في ال social media غير طالع وهابط بلا استفاده، يدير شي حاجة في حياته، يقلب كاينين سيتات، يقلب على باش يتزوج، باش يخدم ب contrat، يبحث، الا شارجا التليفون يدير 10 دراهم، ولكن يستافد من ديك 10 دراهم شي حاجة في التليفون، يقلب على شي حاجة تفيدو، تفيد والديه وتفيدو في حياته. كيفاش ديروا الخوت؟ كيف درت انايا؟ ورقة وستيلو الخوت، وبديت كنوطي كنكتب، كندوي مع الزوجة ديالي في تشيلي هنا، وكنكتب، كنحفظ، كنقلب في التليفون، كنشوف كتوبة، كنتفرج في فيديوهات، كنتعلم غير راسي بلا مدرسه بلا حتى شي حاجة. الهدف الاولاني اللي خص يكون عندك باش تعلم اللغة هي عندك باش تسافر شي بلاد، باغي تسافر شي بلاد، باغي تقلب على شي contrat شي بلاد، تحلم بشي بلاد، باغي تتزوج، باغي تخدم، باغي تمشي تزور ديك البلاد، باغي تمشي دوز السياحة، باغي دير شي حاجة mentalement في دماغك كيولي activé على باغي دير شي حاجة، باغي يشرب ديك اللغة، باغي يشرب ديك اللغة باش يولي يهضر بها. واخا ما تكونش، واخا تكون خارج من الاعدادي، راه بحال الخوت انا خارج انا من الاعدادي، ما مكمل لا دراسة ديالي، وكندوي بالاسبانيه، اقسم بالله الا يلاه ربي شهد عليا رمضان هذا كنت غير من التليفون، لا مدرسه لا حتى شي حاجة، وكندوي بها الحمد لله. غير فاش كتصيفط ليا الزوجة ديالي شي كلمة ولا شي حاجة، ولا كيدوي معايا والديا ولا شي حاجة، كنكتب، كنقيدها بالعربية بحال hola، كنكتبها hola بحال هكا، كنكتب بحال هكا بالالف والواو واللاء واللام و hola والالف، بحال gracias كنكتبها بالحروف ديالنا اللي بالعربية، بالابجديه ديالنا حنايا بالعربية. في اي كلمة، في اي سطر، في اي حاجة كتكتب بالاسبانيه، كنحطها في ورقة، كنكتبها، كانت عندي مذكره كنحطها في كتاب، وكندير جنوقات، وكنكتب حداها الشرح بالعربية ديالي، ماشي الشرح ديالها هي نيت، وكنكتبها بالعربية. كنحاول كيفاش نقراها بالاسبانيه، كتجيني صعيبة، كندوز للعربية، كتبتها بحال هكا بالحروف كيف هي نيت محطوطة بالاسبانيه، ب les alphabets كاملين كنحطهم، كنكتبهم بالعربية. صافي بقيت بحال هكا بهاد الطريقة، بقيت بحال هكا حتى بديت كنتعلم باش نهضر بالعربية شوية. بداو كيدويو معايا في appel audio والديها هي شوية، ولاو كيدويو معايا في appel vidéo، وليت انا كنتساطح. وصلت للقنصليه، عيطوا لي بحكم ديالي درت جوج فيزات وما قبلهمش لي. قبلهمش ليا، حيت الفيزا ديال تشيلي الخوت بعيدا عن البعد عن البلدان الاخرين ديال امريكا اللاتينية ولات صعيبة صعيبة بزاف الخوت. تقريبا 2023 انا راه la carte ديالي بحال ديك la carte séjour، la carte ديالي باش فيها 365 يوم، تقدر تخدم بها، تقدر تسافر بها، تقدر دير بها بزاف ديال الحوايج. ملي غتخرج ليا راه غندير لكم فيديو عليها. هذيك الخوت، هذيك la carte باقا ما خرجتش ليا. كانت كتخرج قبل من 2020 لتحت، كانت كتخرج على مده 20 يوم، على مده شهر. دابا راه قالوا لي في البيرو ديال الاجانب ولات كتوصل حتى 3 شهور، حتى 90 يوم. وهذا الشيء اللي كاين الخوت. هذا هو الفيديو ديال الموضوع ديالنا. اللي بغى خوت motivation، ديروا شي حاجة في حياتكم. رمضان هذا بنادم يبعد على البلية، يبعد على الرفقاء السوء. رفقاء السوء بعدوا من مخويهم من راسكم، ما غيفيدوكم بوالو. بنادم يصلي، يرضي والديه، يتريني ويقلب على شي حاجة يديرها في حياته. هادشي اللي كاين الخوت. اللي بغى يسولني على اي حاجة، كيفاش يطلع لامريكا اللاتينية ولا يصايب شي وراق ولا اي تساؤل، كنخلي تحت اي فيديو ديالي الانستغرام ديالي، التيك توك، الفيسبوك، اي حاجة اللي بغى يسولني انا موجود الخوت، مرحبا بك. وهادشي اللي كاين الخوت. تفرجوا معايا في الفيديو من الاول حتى الاخر. اللي عجبو الفيديوهات ديالي يدير like، abonner، partage، وحتى اللي ما عجبوش الخوت حتى هو يدير like و abonner وال partage. خليكم الخوت، الله معاكم. Buenas noches، bye bye.